امال في ايه يا ولدي؟ الكبير حاسس انه بيصغر. الكبير اول ما قرب على الخمسين يجي نفسه بيجي في العشرين، كيف العيل الطايش ما حتلاقيش حن من قلب امك ولوسع من صدرها يا ولدي. فضفض يا رحيم، كلم يا ولدي في ايه؟ ما يتقلش ما يتقلش يا ام رحيم. تفتكري يا امه الراجل اللي في سني دي ممكن يرجع يحس انه صابي ويعشق وقلبه يدق، ولو شافه او سمع اسمه تدق المزامير والكاسات في دماغه؟ اسمها ايه يا رحيم؟ اسمها ايه؟ اقعد يا ولد. حلوة يا رحيم؟ سبحان الخلاق فيما خلق. احلى صبية في الكون، عارفة ما شايفش غيرها. يلا احكي لي، اخواتك كلهم حكولي اول قلبهم ما يدق يجوني جرش، ابص في وشهم اقول لهم قلبك دق. المنشاوي حكالي كيف تقابل مع ماجده وكيف كانت شايله عالي وعامله بنت الباشي، ودلوقت بقت كيف الخاتم في صباعه. زين جاني عرقان ونفسه مكروش وحكالي كيف تقابل مع سلوى في المكتبه اللي بيكتبوا فيها، ولقاها بتحبه ودايبه في دباديبه وقبل ما يعرفها كانت تعرفه. شاهين طبعا انت عارف ضربت عربيته بعربيتها، كسرت له العجلات، نزلت عشان تسترضيه شافه ساب لها العجلات وساب لها العربية وساب لها روح العمر بحاله. حتى نفيسة حكت لي شفته مسطر جوا عينيها ومكتوب على جبينها إنما يحيى ما جاش، قلبه لسه ما دقش، لكن حيادي دوره جاي، قاعدة مستنية الصغير يجي عشان يحكي لك لقيت الكبير اللي عياله على وش الجواز هو اللي جاي. ما انت ما حكيتش يا ولدي، انت دونا عن اخواتك ما حكيتش، حتى فاطمة لقيته بيتنطط في عينيها وهي بترقب عثمان وهو رايح وجاي شايل السرة ومتر الحديد. انما انت قلت لك عمتك عندها بنت في الصعيد، في العيد سافرنا. زين يا رحيم؟ زين يا ماي. المأذون كتب ودقت المزيكا من غير قلبك ما يدق يا ولد. الدنيا هي اللي كانت بتدق فوق دماغنا ليل نهار ما شايفينش غير لقمة العيش، وحوشت السنين دي كلها وجاي دلوقتي تفرض قدام امك. ها اسمها ايه؟ احكي يا ولدي، من حقي اسمع ولدي الكبير بيحكي. اسمها ايه؟ حسنات. ها حسنات. والله وحتخش الخيم صح يا رحيم. دخلتها يا امه اول ما بصيت في عينيه، دخلتها ومن غير حساب. ابوي وطل من عينيك يا رحيم. فين حسنات دي؟ فين كيف؟ يعني عايشه فين؟ بنت مين؟ مين هي؟ حسنات يا امه، حسنات اللي كانت بتغني فرح نفيسي. ما فاكرهاش؟ فكرهاش كيف؟ مين ينسى حسنات المغنواتية ولا يتوه عندي؟ حلوة مش كده؟ حلوة لكل الخارج. يعني؟ يعني داير تقطع في روحك وشايل الهم فوق دماغك ليه؟ كل ده ملوش عازي. يوم ما يفيد بيك هتلاقيها في أي صوان وحواليها بدل الراجل قال. أنا قلت لك ما قولش، أنت اللي قلت قول. كنت فكرت إنك حتقول شيء عدل يا ولدي، ده كل الناس مشاركات فيها بطلة العين. خلاص خلاص ملوش عازك الكلام ده. خيبت ظني، كنت فاكرة قلبك رايد واحدة من توبة. ما خدنا اللي من توبنا، أهو أدي آخرتها.